المطاعم صارت مو بس تتنافس بالاكل، حتى بطريقة التغليف. هسه هذا الكيس الصغير شقدوته، بس بيه سندويشه شلونها ما شاء الله. ناخذ نص ونرجع نص وين؟ بالكيس. لف فيها لفه من كل قلبهم. ترى راح ناكلها منظمها والله، ولا ناخذها صوغه. نذوقها، بسم الله. سندويشات الدجاج كلها متشابهه، اختلاف بس الصوص، شغلات خفيفة طيبة وخفيفة على المعده. ناخذ النص الثاني قبل لا يبرد، حار بحار. نفتحها ونرجع نلفها من جديد. صارت لفه رهيبة. شوف هنا هاي الحدائق ما شاء الله شلون حلوة، شارع مرتب وواسع رهيب. نطلعهن كلهن ونشمرهن عاد، الحمد لله. Yes، ونختمها بمشروب diet. ما لقيت اسمي، لقيت بس الذهب لان اني ذهب. الحمد لله والشكر ربي.